هذه V2. دونك باش تكون سورجيكتيف يعني لي زيماج كاملين خص يكون عندهم ان انتيسيدون، اي حاجه كاينه في اف خص يكون عندها ان انتيسيدون. لابليكاسيون est dite bijectif ou isomorphisme si elle est surjective et injective. يعني خصها تكون بجوج، خصها تكون سورجيكتيف و انجكتيف في نفس الوقت. يعني quel que soit x appartenant quel que soit y appartenant à f, il existe un unique خص تكون. يعني مثلا دابا هادي il n'est pas bijectif car il n'est pas injectif. يعني إلا كانت f de u1 égale à f de u2 خص ضروري u1 تكون كتساوي u2. هادي لانجكتيفيتي. يعني فحال هاد السهم هذا مثلا إلا ما كانش هنا نقدروا نقولوا il est injectif. نقدروا نقولوا il est surjectif حقاش chaque image عنده un antécédent. donc il est bijectif واخا ماشي بالضروره لي زونتيسيدون كاملين يكون عندهم image. et donc si en plus E égale à F, là quand nous faisons les éléments, on dit que F est un automorphisme et on note GL de E. Automorphisme كنرمزوا ليه بالGL de E. يعني خص تكون surjectif وخص تكون E égale à F. أما إلا كانت غي E égale à F كنقولوا endomorphisme وصافي normal. On dit que E et F sont isomorphes si il existe un isomorphisme de E sur F. يعني صافي كنقولوا لهم isomorphes. إلا كانوا isomorphisme يعني bijectif. Soit F appartenant à l'ensemble des à l'ensemble des applications linéaires E dans F est injectif si et seulement si f de U égale à 0 F implique que U égale à 0 E. injectif. حنا قلنا أصلا injectif. Injectif يعني إلا كانت f de U égale à f de V implique que U égale à V. Or f de U égale à 0 f de 0 E شنو كتساوي بما أن f appartient à l'ensemble des applications linéaires. f ديال 0 E كتساوي 0 F وهنا عندنا f de U égale à 0 F. إيوا صافي f de 0 E égale à f de 0 f de 0 E égale à f de U. إيوا باش تكون انجكتيف خاص ضروري داك U تكون كتساوي 0 E. هي هادي f de U égale à f de V. فحال خدينا V هي 0 E. f de U égale à f de E égale à 0 F. Donc f de U égale à 0 F implique que f de U égale à f de 0 E. Donc U égale à 0 E. وهنا بيناتهم ليكيفالونس. فهمتوا سي سولمون سي بيناتهم ليكيفالونس. لا لقينا ان f de U égale à 0 F يعني implique que U égale à 0 E. donc راها الى انجكتيف. ولا جيتو تلاحظوا بلي وقتاش كنحلوا ليكواسيون f de U égale à اولا f de x مثلا égale à 0 F ملي كنبغيو نقلبوا على الكار. دونك الا كان الكار égale à 0 الكار égale à 0 E يعني فيه غير 0 E ماشي فيه بزاف ديال الامثله بحال هادو بحال هادي بلوتو. الكار لقيناها كيتكتب على شكل بزاف ديال الحوايج. الا كان غير الكار égale à 0 E دونك سي انجكتيف حقاش f de U égale à 0 F implique que U égale à 0 E. يعني U حنا كنا كنقلبوا على U بحال كنقلبوا على الكار. الكار لقيناها 0 E. الكار 0 E donc il est injectif. صافي. إذا كان ممكن أوي شرحي لينا أوديو في الجروب إلا بغيتي. ميكرو مباشر صافي تا غديمارات النافيغاتور غيخدم. دونك دابا خدام يمكن لك تخدميه ماشي مشكل. نرجعوا لداك القضية. صافي افتح ديك الجهة. لا ماشي هادي.
لا بروجيكسيون هما ديفينوها بأن أي فيكتور أو في أو بي دو أو غتكون كتساوي دابا حنا عندنا أو كتساوي في بلس دبليو دائما تلك في في جي و دبليو في اش بي دو أو دائما غتساوي لنا في يعني بي د أي إليمون كتساوي لنا الإليمون اللي كاين في الجي اش كنساويه فهمنا دونك ملي جينا نشرو المهم حسبنا ديك لامدا لامدا او بلس مو او بريم منين شرناها عطاتنا جمعنا لي زاليمون ديال جي بوحدهم ولا لي زاليمون ديال دبليو بوحدهم في هاد السطر هذا ملي غنعملو بي ديال لامدا او بلس مو فوا او بريم خصنا تجينا كتساوي غير لي زاليمون اللي كاينين في الجي لي زاليمون ديال الجي هما ديك لامدا فوا في بلس مو فوا في بريم علاش حيت الشو عاوتاني نرجع نجي اخرى تحت حنا باش نبينو ابليكاسيون لينيير خصنا نحسبو بي ديال لامدا او بلس مو فوا او بريم وحنا عندنا بلي او كتساوي في بلس دبليو تلك في الجي و دبليو في اش و او بريم عندنا هي في بريم بلس دبليو بريم تلك في بريم في الجي و دبليو بريم في اش حنا غنحسبو بي ديال لامدا او بلس مو فوا او بريم بي ديال داكشي هي بي ديال لامدا فوا بلس نعم مالها بغيت نقول زعما مالها هنا تخرج لينا لامدا فوا دبليو زائد مو فوا دبليو بريم هادشي بغيت نقول لا مو في دبليو بريم راها هذيك في اش مو دبليو بريم هذيك في اش فهمتيني زعما قلت علاش هادي كامله تخرج لينا هي لامدا فوا دبليو زائد مو في دبليو بريم فهمتي وتكون كامله في اش لا مو دبليو بريم راها ابارتيان لاش حنا خصنا الريزولتا يكون في الجي بي ديال اي حاجه كتساوي البارتي اللي كاينه في لونسومبل جي واش هذيك عندها علاقه بهذه واش عندها علاقه بهذا الاكزرسيس هذا هما اصلا الديفينيسيون ديال لا بروجيكسيون هي ان اي فيكتور او في او كتساوي في تلك في ابارتيان للجي صافي دابا حقاش هما قالوا هي فهمتك هما قالوا اون ديفيني لا بروجيكسيون سور جي وصافي بقاو غادي متبعين بها كون كانوا لا بروجيكسيون سور اش راه كانت غادي غتولي هنا ديك الساعات نبقاو نخدموا بالبي صافي فهمتك ايوا يعني اي حاجه كنشوفوها على الجهه اللي لي زاليمون اللي كاينين في الجي فهمت واه صافي بالنسبه للحاجات اللي باقيين باينه الاخرين فهمتوا والله لا ماشي مشكل صافي باينه ميرسي بوكو وي